السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. فصلية الشيخ حسن ويا البافت 11. نور قعدت الساعة ب5:30 متكسرة تكسر. نزلت جوا، لقيت إني حضران العشاء من الهسه، لأنه يتعشون من وقت. خلص العشاء وغسلنا المواعين. ضليت شوية يا مريم نسولف، كل واحد راح للغرفة مالته. طبيت الغرفة، سمع السجاد يقول: هلا والله بأخوي، شلونك سجاد؟ هلا والله بأخوي، شلونك؟ مفتقدينك بالبيت، شو وقت ترجع على الأربعينية مالت المرحوم الأسبوع الجاي؟ ها إن شاء الله توصل بالسلامة، تلقاك بالمطعم. يلا تصبح على خير، الله وياك. نور ويا منو كنت تحكي؟ سجاد ويا حسن. نور قلبي دق، ما أدري ليش. قلت له: ها شو وقت يجي؟ سجاد: بعد يومين. نور ضجت، راح يرجع ويظل يحبسني، يحاسبني على لبسي. ظليت ألعب بالتليفون لما انعست ونمت. الشيخ حسن خابرني أخوي سجاد، حكيت وياه وقال لي على الأربعينية مالت المرحوم. قلت له: بعد يومين. سديت التليفون، ظليت أتقلب وأفكر بالبلوى وأقول: أنا سافرت كلها بس على عمود أنساها؟ أشو طول الوقت أفكر بها. رحت يم حمزة الشيخ حسن، قلت له: تعال نروح نزور، لأن اختنقت وهو ما قال لا خطية. بسرعة بدل ورحت يم الإمام، ما أدري بروحي ودعيت. وقلت: ربي انت عارف بحالي، لو تخليني بس الها، لو تطلعها من قلبي وتفكيري، لان جاي يصير كله غلط. بس مو بيدي، شو اسوي لقلبي؟ الحبها، مو بس حبها، عشقها. وهي هم وهي ما صارت هيك كم شهر يمنا، وهيك عشقتها. رجعنا وقعدنا بالمطعم مال الفندق. شافني حمزة مهموم وقال: حمزة شبيك يا اخوي؟ هيجي مهموم تقول شايل الحمل شو كبر على ظهرك؟ الشيخ حسن: طبيت طبيت حسرة شكبرها، وقلت له: هيك مبين علي مهموم. حمزة: اي ملاحظك من زمان. شيخ حسن: شو اقول لك يا اخوي؟ اقول لك حبيت اخت. قال: اخت شتال اخوي مصطفى، لو عشقت موت اخوي. حمزة ظل يصافن على شحكي شنو عشق شنو موت سجاد. شيخ حسن: هاي انت ما مستوعب شو تقول علي. حمزة: لا بس انصدمت، شلون حبيتها وش وقت وهي ما صار لها شهر؟ شيخ حسن: هو هذا ما جاي افهمه، شو وقت حبيتها وهي ما صار لها شهر يمنه. حمزة: زين شنو اللي خلاك تحبها بهيجي هيك بسهل سبعة؟ الشيخ حسن: ما ادري، كل شي شو وقت، كل شي شو وقت وشلون بس اعرف. هي دخلت القلب وتربعت بي وسدت باب قلبي وذبت مفتاحة، ما أقدر أطلعها من قلبي. تخيل أغار عليها من سجاد اللي هو زوجها، أغار عليها من الهوى اللي تتنفسه، من كل شي أغار عليها. هيك أريد بس أضمها وروحي. حمزة: بس شيخ اللي جاي يسوي غلط بغلط. الشيخ حسن: أعرف غلط، بس شو أسوي؟ ما أقدر أطلعها من قلبي وتفكيري وروحي. حمزة: يا أخويا ما أعرف شو أقول لك، بس الله يساعدك. يعني البنية تحبها وياك بنفس البيت، بس مالك حق بيها لأن تصير مرت أخوك. بس في التفكير أفكر يخليني آكل بروحي، وقلبي يحترق. شحال لو أنت. شيخ حسن: ظليت حسرة أكبر من قبلها، وقلت له: راح أروح أنام، بلكي أخفى شوية، لأن كل ما أريد أنام تجي ببال. تصبح على خير حمزة، إن شاء الله ما تجي ببالك، لأن حرام تفكر أمورة أخوك وأنت من أهل الخير. شيخ حسن: رحت للغرفة مالتي، بديت ما أفكر بها، بس هي تجي غصبا علي، وأظل أفكر وأتأمل بيها وأرجع وأقول استغفر. بالقوة يلا نمت. بعد مرور يومين. الشيخ حسن: طول هاليومين بس أنا أفكر واشتاقيت لها هواي. وحمزة خطية يصبرني ويقول لي: لا هي مكتوبة إلك ما هم يصير هسه لك، وأنا أظل بس أذهب حسرات. اليوم أرجع وأشوفها. ركبت الطيارة وطارت بينا. نور بعد مرور يومين. مر مرة عادي، ماكو بيه كل شيء. اليوم يجي العكرة. يا ربي ايش قد اكرهه، ما يدخل قلبي، ما ادري ليش ما احبه. راح سجاد يجيبه. انا لبست الدشداشة، لان ما بي احل بزاي اليوم ملتمين امامهم يمنه. وهوز البيض صاير شوية وماله اجا، كلها انخمصت وذبحوا جوا رجله. تقول ما ادري منين جاي، وهو من ايران، وكلها سلمت عليه وتبوس بيه. تقول صاير ايش قد ما شايفيه. هو اسبوع ما صار له، وصل يمي وقال الشيخ حسن. وصلت البيت وانا عيوني دوب عليها واقفة اخر الناس. رحت يمها وقلت لها: الشيخ حسن ما ناوي تسلمين عليه؟ نور: هلا بالشيخ، الحمد لله على سلامتك. الشيخ حسن:
هلا بيك، الله يسلمك، شلونك؟ نوب زين الحمد لله. الشيخ حسن دوم ان شاء الله. عفتها ورحت لان كله تباوع علينا. نوب عابد قول مرة راح شو توقع من واحد عكرة، سلمت على حمزة ورحت للمطبخ، حضرنا الغدا وصبينا، وقالت مريم نوب بس سوي شاي ومن يجون من يجيبون الماعين ودي عافية اروح ابدل الشمس. نور روحي حبيبتي هسه اسوي. راحت مريم وخليت القور على النار، ظليت اعذب بالمطبخ لما يجيبون الماعين. حسيت اكو شخص وراي يباوع علي، ودرت وجهي شفت العكرة مركز بي، يعني من قد ما مركز بي من نظرته هو انتبه على نفسه وقال الشيخ حسن خلصت غدا ورحت اريد اقلهم سووا شاي. طبيت المطبخ لقيت البلوة، ظلت اباوع عليها وما ادري بروح ادري حرام بس شو اسوي ما اقدر. انتبهت علي مرتبكة. ردت أسد الموضوع، قلت لها شيخ حسن ايش عجب سامعة الكلمة ولابسة دشداشة عريضة. نور والله قلت اليوم اكو هواية ناس بالبيت عيب البس ضيق مو شيخ. الشيخ حسن ظل يصافن عليه هسه هاي شو تحكي وياها؟ قلت له سوي شاي. قالت نور من دون ما تقول مسوية شاي. الشيخ حسن ضجت من نبرة صوتها. قلت لها مو قالوا لسان طويل هذا قص. وقلت لا تحجين وياي بهاي النبرة، لو قسما بالله اطيع حظك فهمتي. نوزمخ علي لو انا قلبي وقع بين يدي، وقلت له بتردد ماشي. قاموا الولد ينقلون الماعين وانا اصب شاي. خلصت صب وانطيته السجاد، وقال سجاد ايش بي وجهك اصفر هم شفتي وبس على قولتش نور. صح كانت ضايجة بس ضحكني شلون يقلد. قلت له لا تقلد علي، هو اسمه ابو بريص، انتو شنو تسمونه؟ سجاد اسمه بريصي مو ابو بريص. هسه ما قلت لي شبي وجهك، ما قلتي لي شبي وجهك اصفر. نو ما ادري يمكن تعبت، خلى ايده على قصتي حتى يشوف مسخن ولا. وفززني صوت العكرة وهو يقول شيخ حسن شنو السالفة سجاد؟ هو شاي جيبه وتجي. طبيت وانتبهت سجاد خال ايده على قصتها البلوة، بس شبت نار الغيرة. غسلت صار عيوني بقصتي بالقوة، سيطرت على أعصابي ورحت أخذت الشاي من إيد سجاد. من دون ما أحكي طلعت من المطبخ وأنا أقول ظليت أحكي ويا نفسي وأقول زوجها هو يحق لي يلمسها بعد شي في العود، بس عود هاي بس خله ايدها على قصتها، لو ياخذها كان صارها بي يمكن اموت بغيبتي. ظليت استغفر ربي، راح والخطا رحت البيت. طبيت للبيت، رحت لغرفة الحجية. طول ما انا يمها هي تسولف على البلوى شلون تنظف وشلون تحكي وشلون تلبس، وانا صافن واتاملها وافكر بيها واقول هم يجي يوم وتصير الي الباب الثاني عشر. نوم تعبت كلش من ورا الخطار ورحت نمت نومه ما حسيت بالدنيا. طشت رشت قاعد تقريبا الساعة ب6 نزلت الجوال لقيتهم يسولفون عن الأربعينية مال المرحوم. وبعد نقاش طويل اتفقوا يسوون ثواب على الغدا وبالليل يروحون للنجف. صار العشاء وتعشوا ظلوا يسولفون، واحنا البنات قاعدين على التلفزيون شوي شوي قاموا ينسحبون. انا رحت الغرفة بديت لبست وشعبي سويته ذي الحصان. اجى سجاد قلت له نور ممكن احكي وياك؟ سجاد اي اكيد احكي. نور انا اروح وياكم بالاربعينية مال المرحوم لو لا؟ سجاد اي اكيد تبحين. منو قال ليش ما تبحين؟ نور ما حد قال لي ما تروحين، بس هيك خطرت على بالي. سجاد ماشي راسي راح ينفجر، روحي جيبي لي حبوب مال وجع راس وسوي لي شاي بطريقك. نور اطق لك راسك. سجاد شوية الاخ بس جيبي لي حباية وسوي لي شاي. نزلت رحت المطبخ طلعت القوي وحطيتها على النار، ورحت فتحت باب الثلاجة لأني جاي اطلع حبوب. سمعت واحد يهم وراي، درت وجهي بسرعة طلع العكرة هو عيونه بقصته. قال الشيخ حسن انت ناوي تجلطيني؟ كم مرة قلت لك لا تلبسين هيك وتنزلين بهيك ملابس؟ ليش ما تسمعين الكلمة؟ انت الا واحد يكسر راسك يلا تمشين عدل؟ نوي هو انت شايلك تحاسبني رجلي وقابل؟ انت شنو تتحكم بيه؟ منو انت اصلا؟ حي الله اخو رجلي ما الك شغل بيه. شيخ حسن وحكت هيك ما ادري صار بيه. تخبلت ما ادري روحي صرتها براجلي وقعت بالقاع وظلت تبكي بصوت عالي وتشهق. انكسر قلبي عليها. ظليت العن بروحي على سويته وادعي واقول ان شاء الله تنكسر رجل ايدي قبل ما اضربك. جابت روحي جيت يمها ردت اقومها، دفعت يدي وظلت تصيح. على صياحها نزل سجاد من شافها هيك تخبل راح ركض عليها وهو ذبت نفسها بحضنه. انا تخبلت بالزايد وهو يريد يعرف شنو صار. كم قام اسللها وهو يريد يسكتها ما يقدر، ظلت بس تشهق. اجى علي وقال شنو صار؟ انا ما تحملت وقلت للشيخ حسن انا ضربتها. سجاد شنو ليش ضربتها؟
شيخ حسن مرتك ما تحترم الصيح، ومو بس هذا، أكثر من مرة حذرتك أنت لا تلبسين لبس فاضح، بس هي من ما ترد تشوف سجاد ضرب مرتك. لا قسما بالله الصير مو خوش. سجاد مرتي طولت لسانها عليك تجي تقلي وانا طيح حظها، بس ما تمد ايدك عليها هاي ما مقبولة منك يا اخوي. ترضى انا اضرب مرتك بصياح؟ الشيخ حسن: سجاد احترم نفسك ولا تعلي صوتك علي ولا تتعدى حدودك. شنو اضرب مرتك؟ سجاد: هاي انت ما تقبل واحد يضرب مرتك، لعل ليش تمد ايدك على مرتي؟ شيخ حسن: اشوفك تغيبت بعد الزواج، قمت تصيح على اخوك الاكبر منك. سجاد: لا يا اخويا ما تغيبت، انت المتغيب من اجت نور، والنوب وانا منتبه على تصرفك، دائما تصيح عليها وتغلط ولا حسبالك ما ادري. الشيخ حسن: سديت الموضوع لان ما ابي ده يحس بشي، وقلت له خلص انا اعتذر منك وعفتها ورحت. ظل يصيح لي بس سويت نفسي ما سمعت، ورحت ركبت السيارة ورحت على الشط، وظليت أشرب جقاير وخلصت يمكن 3 باكيتات جقاير. بعد ما مروا يومين، يوم الأربعينية مالت المرحوم نور، ذيك السالفة ما حد يعرف بيها بس أنا وسجاد والعكرة، ما حد حشى بس بعد لا سجاد ولا العكرة. اليوم قعدوا كلهم من وراء صلاة الصبح مال الصبح الصلاة، وظلوا يذبحون ويطبخون. اجوا بيت عمهم كلهم زلمة من النسوان، الزلم برا والنسوان قسما نصين، نص بالمطبخ ونص يعزلن. البيت خلصوا طبخ، طبوا بالمطبخ يصبون ويطلعون للزلم برا. انا كنت لابسة فستان اسود ويصير مخصة من يم الخصة، والنوب يصير كلوش، ولفيت شال اسود لفة تركية. وقفت يا مريم بالمطبخ شنو شوية طبوا شباب هواي بدوا يصبون. من ضمن الشباب اللي طبوا طب سجاد شوية وطب. العكرم شافني المطبخ بسرعة خزر علي وهو يبار علي، قال: ما طبل جوا شو تسوين هنا؟ مريم بسرعة جابتني وطببتني جوا، وقال: خلي نستر على رواحنا. خلصوا غدا وصلنا الماعين، الولد غسلوا الجدول الكبار وقالوا بالليل الساعة 12 يطلعون. أنا رحت سبحت ونمت. قعدت على صوت هوسة، نزلت تقريبا الساعة 6:30، لقيت البيت مقلوب قلاب، بيت عمامهم بيت خوالهم وحتى ناس غربة مسويات عش وطابخات أكل ياخذنا وياهن من يروحن للنجف. اتعشوا جهال كومة ويرجع كما كان، وأكثر هم من كسر ظهري بالنص. صارت الساعة 10، قالوا كلمة قالوا قوان حاضر نروح جن، لازم الساعة 12 نطلع عاد. كل وحدة راحت للغرفة، أنا رحت لقيت سجاد. قال سجاد: بس طلعي لي الدشداشة السوداء والغترة هم. قلت له نور ماشي. هم طلعت الدشداشة والغترة لبسهن، وقال: من تكملين اللبس بس دقي عليه. قلت له ماشي. طبيت، سبحت، نشفت شعبي ورحت بدلت، لبست الشال الأسود طبعا وجنطة، وخليت بيها تليفوني وفلوس وبطارية الشحن. تقريبا صارت الساعة 11، دقيت على سجاد قال: تعالي نزلي. نزلت شو ما حد اكو، طلعت لقيتهم كلهم صايرين بالسيارات. بوعت ماكو مكان، رحت يم سجاد قال: اي انا وياك ونروح بسيارتي. قلت له اي بعد احسن. رحت جاي اصعد كان يصيح العكرة. قال شيخ حسن صيد النسوان كلها انتبهت ماكو البلوى شوية وطلعت هاي ايش لابسة تريد تجلطني. باوعت ماكو مجال، راحت يم سجاد وركبت بسيارته. صحت على سجاد وقلت له انت منو منعك الطبيب السوق سيارة؟ سجاد بس شو اسوي، ما اريد نور تروح وياهن لان راح يسمعنا حكي يسم البدن. قلت اخذها بسيارتي. الشيخ حسن: لا ما تروح بالسيارة مالتك، تعال وياي بسيارتي. سجاد: لا اخاف مريم تروح وياك. الشيخ حسن: لا بس امي وابوي وياي، انت ونور، وهنا اول مرة الفظ اسمها، تجون وياي. سجاد: ماشي يلا نور تعالي نركب ويا حسن. نور ربي ما راح اخلص من حسن وارتاح، وين ما اريد اروح لازم موجود هو. ركبت لورا يم عمتي ام سجاد، وسجاد بالصد عمي ابو سجاد والعكرة يسوق، بس كل شوية يباوع ويهزر تقول كاتلة امه. طلعنا من البيت تقريبا 4 كوسترات، 2 نسوان و2 زلم، وسيارة عكرة تحركت السيارة شوية وطفت. خليت راسي على الكتف ونمت، ما حسيت إلا من سجاد قعدني وقال قومي. وصلنا باوع قلت له بيت ساعة. قال 5:30 الصبح. نزلوا بحسينية تريقوا توجهنا للمقبرة. ضلوا يبكون، وأنا مو من النوع اللي أبكي بسرعة، بس قهرتني عمتي شلون تبكي وتعبانة. ظليت أبكي وعلى بكي. باوعت على سجاد هم يبكي، درت وجهي باوعت انصدمت، شفت العكرة يبكي. هنا طلع يبكي، وهذا والله ما دريت بيك تبكي. خلصوا وتوجهنا للإمام علي عليه السلام. لبست الحرام مال الصلاة لأن ما جبت عباية،
طبيت الزبد، بكيت بسرعة لين اشتاقيت لأهلي، ظليت أدعي ربي إنه يقبلوني يخلوني أروح لأهلي. خلصت وطلعنا للسيارات وتوجهنا للعمارة.